كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع، وإن الله أذهب عنكم عيبة الجاهلية وفخرها بالآباء، من العصر الجاهلي إلى العصر الإسلامي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في الحلقة الرابعة من سلسلة تاريخ الأدب العربي. قد أكملنا الكلام حول العصر الجاهلي، وقد علمنا من خلال الحلقات السابقة أن اللغة العربية قد حظيت بما حظيت من الكمال والجمال والازدهار والرقي في العصر الجاهلي، وأن النظم كان أقوى تأثيرا وأكثر انتشارا في ذلك العصر من النثر. وكذلك قد ذكرت لكم أن الموضوعات التي قيل فيها الشعر الجاهلي كانت قليلة جدا، منها المرأة والخمر والفرس والجمل والكرم الزائد الداعي إلى الإسراف، كما نجد في شعر حاتم الطائي، وكذلك الحماسة الزائدة الداعية إلى الظلم، كما نجد شاعرا يقول: وأحيانا على بكر أخينا إذا ما لم نجد إلا أخانا. فهذه الموضوعات وضلوع العرب بقول الشعر في هذه الموضوعات، بل التجاؤهم إلى هذه الموضوعات حينما يحتاجون إلى قول الشعر وقرضه، يمثل عقلية العرب ونفسيتهم وأخلاقهم. ولما جاء الإسلام قلب عقلية العرب قلبا، وبدل أخلاقهم ونفسيتهم تبديلا، فذم كثيرا من الموضوعات التي كان الشعر الجاهلي قيل فيها. مثلا نهى الإسلام أن يقول الشاعر الشعر في المرأة كي لا يثير بشعره الشهوة النفسانية في الإنسان في الآخرين. وكذلك حرم الخمر، ونهى الشعراء أن يقولوا الشعر في الخمر كي لا يثير بشعره الناس، وكي لا يحمل الناس على شرب الخمر بشعره. فقل النظم لذلك السبب، لأنهم كانوا يتعودون قول الشعر في هذه الموضوعات القليلة، فوجدوا أن المواضيع الكثيرة قد منعوا عن من قول الشعر فيها. وكذلك نجد الشعراء الإسلاميين، يعني الشعراء الذين انضموا إلى الإسلام، لم يقولوا الشعر في هذه الموضوعات، مثل حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه وكعب بن زهير بن أبي سلمى، فاختطوا لهم موضوعا جديدا، وهو مدح النبي صلى الله عليه وسلم، كما نجد حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه يعني هو يقول الشعر في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك نجد كعب بن زهير بن أبي سلمى وأيضا يقول، وله قصيدة مشهورة مطلعها: بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيم إثرها لم يفت مكبول. فمدح في هذه القصيدة النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: أنبئت أن رسول الله أوعدني، وأن العفو عند رسول الله مأمول، إلى أن مدح النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا هو السبب الأول وراء قلة النظم في العصر الإسلامي. وهناك أسباب أخرى سوف نبينها لكم إن شاء الله تعالى في الحلقات الآتية. نكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.